سلام تعني حبلنا فتوات بيت سب جز تي في علتاو زينا حزنا لكم قريبنا لنا نشانل لحدش تزخونكم سابسكرايب نمدباتنا دما شيرن لايكن بمقبار بيت سب كتكونوا بخبرنا عدم فلما اندنت بتات زينا زعلت سراوت سودان قبل سراوت إثيوبيا متأنا سفيحنا يحنا مفداي متقعتي كم زقبر أفليتهم بأنه الفشل الحمد لله رب العالمين آمن وطمئنة لا يمسها شيء. هذه الأحداث فعلا دارت في المحيط القريب يعني في الحدود، ولكن الحمد لله قواتنا متماسكة وقواتنا صامدة وقواتنا قادر على إنه تدافع عن منطقة الفشقة بالقالي النفيس. برتو حيل مكانايزد سراويت إيرترا ناب جنبار رايا كوفر ناي موداتا ممرحيص بكم زلو حابيروم متنقطع أمنستي انترناشنال حدوش كونتات زوبا معراب تقراين انتا يمثل زبلون نباخم كنبلينام حيل أير إثيوبيا زوصو حدوش مجلس ان كونتات سراويت إثيوبيان ون بزقبا كنزرزر لكمينام أير አየራችንን ብቻ ሳይሆን ፍላጎታችንን ጭምር የሚያሳካ ተቋም እንደሚሆን ያለኝን ሙሉ እምነት የገለጽኩ በአየር ኃይል የምትንቀሳቀሱ ጀግኖች በሙሉ በተሰማራችሁበት መስክ ካለ ማቋረጥ በመትጋት የኢትዮጵያን ስትራቴጂክ ፍላጎትና ብሔራዊ ጥቅም የማረጋገጥ ስራ ከፊታችን ያለ አብይ ተግባር መሆኑን ተገንዝባችሁ ቀን ከሌት ራሳችሁን እንድታዘጋጁ አደራ ልላችሁ ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። ህጹጽ መግለጽ ቤት ምኽር ትግራይን ካልኦትን ውን ዝርዝር ዛዕባታት አሰናዲና ለናም ክሳብ ፍጻመ መደብና ምሳና ክጽንሑ ብኽብረ ንዕድም ሕጂ ናብ ዝርዝሩም ሰራዊት ሱዳን ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ኢትዮጵያ መጠነ ሰፊሕ ናይ ሕነ መፍዳይ መጥቃዕቲ ከም ዝገብር ኣፍሊጡም لعلوت أززت سراويت سودان قدم كبل بشنخ بينشانغول غومز أبزقنيات دما بأنفت معراب تግራይ ካብ سراويت إثيوبيا يفنون زلو تخطتل فتنة متقعتن ورارن زتواددن ممهراين زبلو ግብረ መልሲ بمهاب كم زملسو أفليطملهم بزو مسرت سراويت سودان نتخطتل متقعتات سراويت إثيوبيا نحنسابن حوارن معقات زخل سقوم تخوسد أبزل على نايوق دلونتن تتنقن كصنح تأزاز تواهيب والله زوسان زي تسرعت قبل لؤلاونة سودان دوباتاتن زريو زولو تمكحتاون ورارن نمقتع زعل مخوينو سراويت سودان أبناي متقع تدلونة كم زركبن نزخون يخون كاب من نهارياتات بلسقنا زبقسناي ورارن عندران منكسقاس زيين ناسح ملاش نمحاب تداليو كم زلو لعلوت أززت تحيلي الرقاقيصهم بتوسختهم أززتي أبزهابو ناي وق ممرحي لؤلاونة سودان محلاو تراي زيكونس نتهم أبتناي دوب كبابتات زلو حيلتات بلسقنا بمتأنا سفيحنا يحنا مفداي سقمتي ملء بملء كابت زوبان مصراق اخول عقمن دلونتن كم زلو مافليط املو زمن قسقاس زي ابتي كباب زلو ناي حيلتات ميزان بعبيو كقيرو كم زخيل تنتن تيغلصو انقست تግራይ ابتناي تمال مغلصيو اب ግንባር ሸረሪና ናይ ሱዳን ዕጥቋት ዳዕመል ሰሪዕ ወይ ድማ አርኤስኤፍ ኣብ ጎን ሰራዊት ብልጽግና ተሰሊፎም አንጻር ሰራዊት ትግራይ ምወግኦም አፍሊጥዮም إذا كم زيلون كله برتوع حيل مكانايزد سراويت إيرترا ناب جنبار رايا كوفر نايمود داتات إزازيز بكم زلو تقليزوم ايتي اب مونغو سراويت إيرتران حيلتات تقراين زقبر زلو واتهدراو تصمدو زاقيد مدلواتو تزازيمو كم زلو يزحبر زلو مسرت تزرخبنا يا حوريتا اتا بكولونيل تصفى مريم ولد ميكائيل وي ود قريت من راح اندا 27 تبهال احدو ميكانايزد سراويت إيرترا كباب دامو كساب صوبيا زولو مسمر بملء شفينا وتهدراو مدلواتا اتناققات ركب إذا أحدو زيا بأنفت عفار رايان مسبل صقنا أبز قبر صعصع وقن مستاف كام زخونا المفلات تخايلوم إذا من قصاص زي أكال نايتي أب مونغو تقراين إيرتران وقنات استقبرنا يحبار واتهدراو تصمدون استراتيجين مخوانو زفلتيوم نابزغز الزينان تنحلف متنقطع أمنستي انترناشنالون حدوش كونتات معراب تقراين انتا يمثل
አምነስቲ ኢንተርናሽናል ኣብ ምዕራብ ትግራይ ኣብ መንጎ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያን ሓይልታት ትግራይን ሓዱሽ ወታደራዊ ግጭት መውልዑ ስዒቡ ስጋኣት ሰብኣዊ መሰላት ከም ዘልዓለ ብምግላጽ ኩሎም ወገናት ንሲቪላት ክዕቁብን ዓለም ለኻዊ ወይ ዞባዊ ናይ ሰብኣዊ መሰላት ምርመራታት ክጠናኸሩን ንሕብረት ኣፍሪካን ናይ ዓለም ለኸ ማሕበረሰብን ጻውዒት ተቕሪቡሎም እቲ ትካል እዚ ሓዱሽ ወታደራዊ ግጭት ዝለዓል ዘሎ ሕብረተሰብ ካብቲ ካብ 2013 ዓመተ ምህረት ክሳብ 2015 ዓመተ ምህረት ዘጋጠመ ደማዊ ኩናት ገና ከይሓወየ ከም ዝኾነ ኣመልኪቱ ዳይሬክተር መብራቕን ደቡብን ኣፍሪካ ኣምነስቲ ኢንተርናሽናል ቲገረቻ ጉታ ከም ዘነጸርዎ እቲ ህዝቢ ካብቲ ዝሓለፈ መጉዳእቲ ፍትሕን ተሓታትነትን ኣብ ዘይረኸበሉ ኩነታት ሓዱሽ ግጭት ምልዓሉ ኣብ ልዕሊ ነበርቲ ዝገደደ ግህሰት ሰብኣዊ መሰላት ከጋጥም ከም ዝኽእል እውን ኣጠንቂቑ بتوسخت تكال أبز حلفو كل التوارح أب تجري بشحت قصور من أسي بس جداد أب وتهدرنا مملمالن نيجدبات من قصقاس كابن نابن كمستر أي جليسيوم أبتي كاب كل تشحن 10 عامة مرت كسب كل تشحن 15 عامة مرت زنبر كوينات تجري سراوت إثيوبيا سراوت إيرتران حيل تاتم حران أب لعل السيفيلات جاملة وقتلت سرعتها وزمتها عمسن صوتها وبارنتن بمدى بستجبرات أميت بحيل من فنقالن وتهدرا وانجل كوينات كم زفتسمو زتفلالوين علم لخطكالات كم UNHCRن منستر وصا قدات أمريكان زأمسلو أرغاقزم ويوم سلزي أمنستي انترناشنال منقستات إثيوبيان تقراين نعلم لخر واحدات سبعو مسالات كخبرو ناس مراقبتات حبريتا نتكالات رديئتن نتتابقت سبعو مسالات بزي زخوانا يقول حنكفات ناي مقفحن منقد ناي مفقادن ناي مقتاون عدل كهبو بصنو عاد حساسي باللهم نابزغصل زينا انتن حلف حيل أير إثيوبيا زوصو حدوش مجلسن كنتات سراويت إثيوبيان إملكات ني إثيوبيا زفتاتنا حيلتات بزي محرت زدمسس جغنا حيل أير كمزتهانسة أزاز حيل أير إثيوبيا ليتنال جنرال يلما مرداسا قليصوم حيل أير إثيوبيا سالساي مدب أير نزمز قبع عود سراحنا فساسمان أب كتما دريدوا أب زركب نايت مدب تغلاي ممرحي ناي مسغانا مدب أكايدولهم ليتنال جنرال يلما مرداسا أب تقوان كم زملكتو سراويت مكلخال إثيوبيا أبناي سب حيلن تكنولوجين عبي لوط يكايدلو يلوم حجي زلنالو زمان ناي وق أكايدان استراتيجين نمقمات بزصقم بلعل فتنتي لاوط كم زلو زغلصت جنرال إثيوبيا أبزلاتو زوا زلو ناي حيلي أسلالفاون تلواواتن زي قمتن مخانو قليزوم حيلاير إثيوبيا ون نزي أب قمت بمقتاو ناي زمن تكنولوجي كتقم زخل ناي سب حيلي بملمعن بمبقعن بزحات بايلوتات تكنيشاناتن كمون ناي محدرا سب مياتات يفر كم زلون نايز زمان ناي وق تكنولوجيات يعطق كم زلون أرقاقيصوم يوم سالساي أير مدب ون نايتي ريفورم أكل بمخانو بزحات سرحتي بمسرح فلوي تاريخ كم زلون أزخاخيروم اتمدب كم كولونيل بزابه بيتروسن كولونيل باچا هوندين زامسلو بزحات جغانو زفري مخانو بمزخخار حجونتنا جغنن تاريخ بمحداس بزحات تكات من أسي بررتي أب حصير اوان بصفتن ببزحن يفر كم زلو قليصوم نتزلو عوط زلو ناي وق كونتاتن ناي حيلة سلالفان بمرداء مرارحن سراويتن بعلو مستقوان كزمن كم زلوون أغنزيبوم يوم ني إثيوبيا كفتاتون زخول صلاتي ممكاتن بزي محرت موقعن زخل جغنا تكال مهناصوم بمغلاص ناي تمدب امراراحتاتن ابالات سراويتن عيوم بجغننتن بعوتن بموصوم خرعو يغبايلوم ابزقصلون عبيت تلخوتات كم زصبيو بمحبار مدلوات كل مداي متنخار كم زدلي غليصلهم أب موداتام بيت مخري فصام سراح تግራይ حدوش ممرحي أب محلاليفلهم بيت مخري فصام سراح تግራይ نمحرت عطقاتن متخخاب እቶትን ዝምልከት ውሳነታት እውን أب محلاليفيوم بيت مخري فصام سراح بهراو كلاو منግስት تግራይ أب مبل 12 سروع عقيبو أب كلت أقدستي ህጹጻት أجنداتات بمزتاي ውሳነታት እውን أب محلاليفلهم እቲ ቤት ምኽሪ ካብ መጋቢት 2017 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ ብፍላጥ ይኹን ብዘይ ምፍላጥ መስሓይልታት ጸረ መኸተ ዕጥቂ ሒዞም ዝጸንሑ ተጋሩ ብሰላማዊ መንገዲ ናብ ንቡር ህይወቶም ተመሊሶም ማሕበራዊ መነባብሮኦም ክመርሑን ኣብ ህልውናን ድሕንነትን ህዝቦም እጃሞም ክዋጽኡን ዘኽእል ዕድል ክወሃቦም ወሲኑሎም زناي محرت عوعد تقبلهم ناب عدوم نزملسو وغنات بزي منم صقم نابرኦም نخمرحون ببزمطنوم عود سرح نخوافرون زخل ناي دغف مفصم ممرحي وي مانوال صدق انتخون بيرو سلامن صدتان تግራይ ድማ ኣብ ቀረባ ግዜ ዝርዝር መብርሂ ከም ዝህበሉ ተሓቢሩሎም እዚ ስጉምት እዚ ኣብ ውሽጢ ትግራይ ዘሎ ውሽጣዊ ሓድነትን ሰላምን ንምጽናዕ ዝዓለመ ምዃኑ እቲ መንግስቲ ኣመልኪቱሎም بتوسخت بيت مخري حربنياتات نمحكام نزتمزاول وغنات اغرن متكالن تግራይ ካብ ዝበጽሓ ጉዳኣት ንምሕዋይን ዝዓለመ ብሄራዊ ምትእኽኻብ እቶት ዘርአዮ ውጽኢት ገምጊሙሎም
እትስራሕ ካብ ግዕዚና ብዝረሐቀን ኣብ ዓርሰ ምርኮሳ ብዘተኮረን ኣገባብ ክስራሕ መምርሒ ዝተወሃበ ኮይኑ ኩሉ ትግራዋይ ሓድነት ወስጢሙ ነዚ ቅዱስ ዕላማ ንምዕዋት ዝጀመሮ ደገፍ ኣጠናኺሩ ክቕጽል ድማ ጸውዒት ቀሪቡሎም ክቡራት ተኸታተልቲ መደብ ዜና ግዕዝ ቲቪ ንሎሚ ዘዳለናዮም ዕለታዊ ፍጻመታት ኣብ ዝንዛዝም ኣብ ዝቕጽሉ ብኻልእ ርእሰ ጉዳይ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ግዕዝ ቲቪ ልሳን ህዝቢ